والله قررت حالي يا شيخ، تعال ولادي. شيخ نحن مش خلينا نفهم من بعض. لا تخاف لا تخاف لا تخاف. تمام؟ افول انت هات يا بيجيت. ايه مشان يخلوني اعدي اخر حاجه. بدارك بدارك. ما يخلوني اعدي. وين سلاحك؟ لا هناك عم بقول لك، انا عم بقول لك هذاك. راس راس كاسين كمان سوا آپارتمان کش بو هاتی کتی دست و مالبات اخويا. افول من أودك. اري اري. هذول من الراكب. صار لك شقد بالراشد؟ ما صار لي جاي شهر 3 ايام. 3 ايام. كيف جيت عشان؟ من الشام للرقة؟ ما بي طريق صحراوي عن طريق تدمر من جهة مع الدولة؟ ايه معاهم جيت، ما كانوا يعرفون بدك تهرب. لا من خبرهم يذبحوني. ايه ايه تمام. انت دليني على الطريق وقول لي هذا ضيعة محمود دي، محمود دي. ايه تعرفها؟ إيه؟ هناك نقطة اكيد. والله العظيم ما بحدا. اخوي انا جاي لعندكم لعندكم، صدقوني يا زلمه. انا وولدي وما خيو، انا عم بكذب عليك. بنتي الصغيره الصغيره روح اسالها، روح اسالها، قولها ليش جايين، بس ايش قولها. انا نسقت ويا خوال اولادي مشان اهرب من هناك. ها؟ إيه. ما في حدا. اقول لك 3 كيلو محمودي. المحمودي بتعرفها انت؟ لا 3 كيلو. المحمودي انا اعرف، ما قريت قارمه اسمها المحمودي. بطلت يا اخي، زهدت والله، قررت حالي يا شيخ. تعال ولادي. شيخ نحن مش خلينا نفهم من بعض. لا تخاف لا تخاف لا تخاف. تمام؟ افول انت هات يا بيجيت. ايه مشان يخلوني اعدي اخر حاجه. بدارك بدارك. ما يخلوني اعدي. وين سلاحك؟ لا هناك عم بقول لك، انا عم بقول لك هذاك. راس راس كاسين كمان سوا آپارتمان کش بو هاتی کتی دست و مالبات اخويا. افول من أودك.